اللهم إني أستخيرك بعلمك. اللهم إني أستخيرك بعلمك. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأستقدرك بقدرتك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم وأسألك من فضلك العظيم وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر فإنك تقدر ولا أقدر فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وتعلم ولا أعلم وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب وأنت علام الغيوب وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي فاقدره لي ويسره لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي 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 في ديني وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري
شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري. شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري. فاصرفه عني واصرفني عنه. فاصرفه عني واصرفني عنه. فاصرفه عني واصرفني عنه. واقدر لي الخير حيث كان. واقدر لي الخير حيث كان. واقدر لي الخير حيث كان. ثم أرضني به. ثم أرضني به. ثم أرضني